كاتبة عامة للجمعية المغربية لتنظيم الأسرة فرع الدار البيضاء الكبرى. تخليدا لليوم العالمي للاجئين، اليوم الجمعية ارتأت باش تنظم واحد المبادرة لفائدة اللاجئين. جات واحد الدكتورة هنايا باش تهتم بالصحة والتحسيس من أجل التغذية بالنسبة للأطفال، بالنسبة للناس الكبار، بالنسبة للنساء الحوامل، وبالنسبة لعامة اللاجئين. وهذه مناسبة اللي نخرط معنا فارما 5 باش غادي يفرقوا واحد سميتو القفف التغذية للناس اللي كيجيو عندنا المراكز الصحية. من المعروف أن الجمعية المغربية عندها مراكز صحية وعندها واحد اتفاقية مع الHCR المفوضية العليا للاجئين اللي تتكلف الجمعية بتغطية الجانب الصحي ديالهم. دونك تنشكروا هذا الطاقم ديال الجمعية المغربية اللي قام بهذه المبادرة، وتنشكروا فارما 5. Bonjour, aujourd'hui, en l'occasion de la journée internationale du réfugié, l'association l'AIMPF a organisé une journée de sensibilisation pour les réfugiés, où nous intervenons pour la sensibilisation de l'alimentation de qualité, l'alimentation équilibrée à bas prix pour les réfugiés. On a essayé de les sensibiliser par rapport à une alimentation saine, équilibrée, avec les moyens du bord, à savoir une alimentation qui couvre les besoins en vitamines, en minéraux, en fer, en zinc pour les enfants comme pour les grands. Donc nous avons parlde la qualité alimentaire, à savoir la qualité organoleptique, le goût alimentaire. On a parlé aussi du côté sanitaire, surtout dans le contexte du Covid-19. On a parlé de la composition alimentaire, à savoir mélanger des féculents complets avec des légumineuses pour combler les besoins en protéines, au lieu de prendre des viandes, du poulet qui coûte cher pour ce genre de population. Pour cette population. C'était une occasion pour discuter de leurs problèmes, de leurs difficultés, des carences dont souffrent surtout les enfants, leurs enfants qui souffrent de carences alimentaires, d'anémie, etc. Cette population qui est loin de leur maison mère, on a relevé des problèmes lors de cette campagne de sensibilisation. Leurs enfants souffrent de carences, d'anémie, de problèmes de santé. Il y a aussi un problème d'intégration culinaire, d'habitude. Ils ont une certaine habitude. Ils ne sont pas tellement... on a touché un manque par rapport à l'intérêt des denrées premières, à savoir le mélange de certains aliments qui ne coûtent pas cher et qui leur apportent énormément de bienfaits. الاحتفالات باليوم العالمي للاجئ كيف كل سنة الجمعية المغربية لتنظيم الأسرة كدير احتفالات خاصة بهذا اليوم. وبالنسبة لهذه السنة اللي كانت لينا صدمتنا مع الوباء ديال الكوفيد، الوغ ما كانش ممكن اننا نديروا تظاهرات اللي هي كبيرة، فكنا ارتئينا اننا نحاولوا اننا نديروا التحسيس للنساء والرجال اللاجئين بصفة عامة. دونك كنا نظمنا هذا اليوم تحسيسي. دونك كانت عندنا طبيبه اللي هي ديال الطب الغذائي اللي حاولت انها دير لهم التحسيس على التغذيه، وفي نفس الوقت كانت عندنا المرشده الاجتماعيه اللي كانت كدير لهم تحسيس حول الصحه ديالهم، الصحه الجنسيه والانجابيه. اذا هذا اليوم في هذا الاحتفال وفي اطار الشراكه اللي كتجمع الجمعيه المغربيه لتنظيم الاسره مع لا فونداسيون نوفيسا اللي هي فارما 5،
في اطار هذه الشراكه ارتأت الفارماسينك انها تقدم دي بانيي لهاد اللاجئين في هذا اليوم. اذا فكان كان اليوم هذا الاحتفالي كان مقسم التحسيس حول كل ما هو تغذيه، وثاني حاجة تحسيس لكل ما هو صحة جنسية وإنجابية، ثم توزيع هذه القفات الغذائية لفائدة اللاجئين اللي هما المعوزة جدا جدا، لأن هذه الجهة خدينا جهة الدار البيضاء ستات. إذا اليوم في هذا مركز الهناء ديال الجمعية المغربية لتنظيم الأسرة قمنا بتوزيع قفات على الساكنة اللاجئين اللي كاينين في الدار البيضاء، وغادي نقوموا بالتوزيع بالنسبه للسطات، بالنسبه لبرشيد، بالنسبه للمحمديه جديده، ازمور. دونك هادو غادي يجيو في هاد الايام المواليه. غير كان هاد اليوم بالنسبه للساكنه ديال اللاجئين اللي عندنا هنا. كنظن ان يوم اللي لقى واحد الاستحسان ديال اللاجئين كاع اللي جاو هنا، وكانوا كلهم من هضرنا معهم وكان الاحساس ديالهم ان كانت مفيده من عده نواحي. من الناحيه الصحيه ديالهم اللي هو لو فولي اللي كتخدم عليه الجمعيه المغربيه لتنظيم الاسره في اطار الشراكه مع الUNHCR المندوبيه الساميه للاجئين المغرب. دونك في هذا الاطار الجمعيه واخده هذا لو فولي ديال الصحه، وكان في هذا الاحتفال هذا لو فولي حاضر بقوه من خلال لا التحسيس على التغذيه ولا التحسيس حول الصحه الجنسيه والانجابيه. الله يطول اعماركم، الله يحفظكم اخيو، الله ييسر اموركم، الله يخلي لكم الحكومه، الله يخلي لكم الملكه ديالكم بجاه سيدنا محمد، الله يروح الكلولة عنكم بجاه الرسول بجاه سيدنا محمد. الله يحفظكم، الله يبارك فيكم، الله يحفظ بلدكم. الحمد لله رب العالمين. الله يجيكم الخير، الله يخلف على شعب المغرب، شعب الرباط كلهم، شعب كازا، الله يخلف عليكم، الله يرحم والديكم اخيو. الله يحميه ويخليه ويبارك فيه ويديمه فوق راسنا وراسكم يا رب. الملك ديالكم هو صار الملك ديالنا كمان، وبارك الله فيه والله يجزيه الخير ويجزيكم الخير انتم كمان. والمغرب على راسي، سوريا الثانية هي. والله الشعب المغرب كله مزيان. الصراحة أنا مشيت الجزائر ما ارتحت، وهون ارتحت الحمد لله، كأني بحس حالي بسوريا. وبارك الله فيكم. أهل المغرب وللملك ديالكم الله يحميه يا رب، والله يحمي هذا الوباء عن الشعب المغربي وعن الشعب السوري، والحمد لله رب العالمين. الله يجزيكم الخير يا رب.